سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. كما كتشوفوا الفيديو ديال اليوم ديال Yves Rocher تحت الطلب ديالكم. هذه la carte ديال هاد الشهر ديال فبراير فيفريي. غنشارك معكم العروض اللي اقترحوا هاد الشهر هذا، وكذلك الهدايا اللي كاينين في حاله الا كنتو ما intéressés انكم تشريو شي حاجة. فكما العادة ها نتوما كتشوفوا بالنسبة لهاد العروض صالحه حتى 28 فبراير، بمعنى النهار ديال 28 حتى هو داخل فيه هاد العروض هادي. غادي نمشيو البنات لاول عرض او اول هديه، هي هادي. ما محددين شنو هي هاد الهدية، ولكن القيمة ديالها هي 139 درهم. هاد الهدية ممكن تستافدوا منها الا شريتو شي حاجة من 60 درهم الفوق، او عندكم الاختيار الا ما بغيتوش تاخذوا الهدية ممكن تضيفوا 1000 نقطة la carte ديالكم ديال الوفاء. كنتمنى نكون وضحت هنايا بالنسبة للهديه الاولى. الهدية الثانية هي عبارة على le lait parfumé ديال Evidence. هذا كيكون le parfum ديالو بحال نفس le parfum ديال Evidence. هذا lait ديال le corps ممكن تستافدوا منه على مشتريات قيمة ديالها هي 250 درهم. يعني الا شريتو شي حاجة 250 درهم فما فوق غتستافدوا من الهدية الاولى وتستافدوا من هاد الهدية هادي. وهاد le lait هذا البنات normalement كيدير يعني القيمة ديالو 179 درهم. بالنسبة لل quantité يعني شحال فيه 200 مليلتر. هادو بالنسبة للهدايا. وكاينه هديه ثالثة هي هادي، الا شريتو ثلاثة د الحوايج، ثلاثة ديال les produits كتزاد لكم هاد الهدية هادي. بالنسبة لهاد الهدية الثالثة سبق لي زعما شاركت معكم des cartes وكانت فيهم هاد القضية هادي، غير هو زعما ما كيكونش شي حاجة اللي كبيرة. بعض المرات كيكون شي trousse بقات من شي شهر اولا شي brosse اولا شي vernis، يعني ما كيكونش شي حاجة اللي كثيرة. بالنسبة لهاد الهدية ديال le lait parfumé، هانتوما الا شفتو كاينين جوج النجيمات، خاص تكونوا شريتو شي حاجة ديال produit de beauté باش كيمكن لكم تستافدوا. يعني بعض المرات كتكون شي حاجة ماشي produit de beauté وكتكون القيمة 250 درهم وما غتاخذوش الهدية. دائما تبقاو تشوفوا شنو مكتوب تمايا، ملي كيكونوا مثلا les étoiles ولا شي حاجة شوفوا شنو كتعني داكشي. غادي نمشيو كما قلت لكم للعروض. فعندكم ناقص 50% البنات على produit de beauté، عندكم 2 en 1 sur un produit de beauté، وعندكم ناقص 40% على un produit soin visage. هادو هما العروض اللي كاينين. يعني كاينه مرة تستافدوا من ناقص 50%، مرة 2 en 1، وحده ديال ناقص 40%. بالنسبة للور ديال la carte دايرين des exemples ولا امثلة على هاد ناقص 50% وهاد ناقص 40% وهاد 2 en 1. غادي نقلب la carte وغادي نعطيكم مثال باش هكا تكونوا واخدين المعلومة يعني كلها. بالنسبة لناقص 50% كاين مثلا في les rouges à lèvres عاوز انا les parfums بحال دابا Mon Rouge Bloom 50 مليلتر فيها ناقص 50%. normalement كانت كدير ب 569 درهم غتبقى ب 285. كذلك هاد le parfum هذا صراحة عمري ما جربتها Sur la Lande، حتى هي eau de parfum، حيت بعض المرات كيكون eau de toilette وكيكون eau de parfum. هاد القضية راكم عارفينها. eau de parfum كيكون concentré احسن من ال eau de toilette. بحال دابا هادي كدير normalement ب 739 وكتبقى ب 369. البنات عافاكم الا كنتم مجربين هادي، انا الصراحة اول مرة كنشوفها، ربما هذا منتوج ديال 2023. الا سبق لكم جربتوها عطيوني الراي ديالكم في شي تعليق، قولوا لي كي داير البارفان ديالها، واش زوينة زعما. هذه ديال الرجال Bois de Sauge، normalement كدير 200 439، ولكن مع العرض ديال ناقص 50% غادي تبقى غير ب219. غير واحد المسالة البنات، ما فهمتش انا الصراحة هاد القضية هادي ديال Evidence كل شهر كيزيدوا. ياك عقلتو الشهر اللي فات في يناير كنت خديت parfum Evidence، خديت قلت لكم ب 578 وقيله ولا 79 درهم، وقلت لكم راه تزادت فيها. وفاش دخلت لل site كنشوف les prix باش هكا كناخذ فكرة، باش منين نبغي نمشي ناخذ كنكون عارفه شنو غادي ناخذ وشحال غادي يعني بشحال غادي يتقام عليا. لقيت بانهم دايرين عاوتاني 619 درهم Evidence، بحال هي تزادت فيها. ما عرفتش كل مرة كيزيدوا فيها ولا شنو هاد العجب هذا. واخا غادي نمشيو لناقص 40%. المثال ديال ناقص 40% بحال دابا هاد la crème correctrice sublimatrice فيها 50 مليلتر، هادي كانت كدير ب409، ولا درنا ناقص 40% كتبقى ب249. كنظن les crèmes كلهم غيكون فيهم ناقص 40%، يعني حتى هذيك اللي كناخد انا ديال هذا hydratante. وهنا كاين اقتراحات اخرى، زعما الا بغيتو تاخدو gel douche ولا crème main ولا brume parfumée، هادو le prix ديالهم à partir من 47. انا سبق لي جربت داك ال brume parfumée ديال ال vanille نيت، هذا النيت اللي دايرين هنايا، غير هما الاثمنه صراحة زادوا فيه بزاف، كلشي ولا طالع، يعني ما كيشجعوش صراحة الواحد انه ياخذ. هادشي اللي غادي نقول لكم. اذا كما كتشوفوا هادو هما العروض البنات ديال هاد الشهر هذا مع الهدايا كذلك. كنتمنى انني نكون فدتكم، والى فيديو اخر باذن الله. خليت لكم الراحة. ما تنساوش الا كنتوا اول مرة كتشوفوا الفيديو ما فيها باس تخليو لي commentaire، ما كنتوش abonnés تابوناو، وخليو لي ما تنساوش نعطيكم السر تعليق على هاد البارفان هادي Sur la Lande، حتى هي eau de parfum 100 مليلتر. الا كنتو جربتوها، ما عرفتش انا الصراحة واش كانت من قبل ولا عاد ولات، ما عنديش الصراحة ادنى فكرة. الا كنتو جربتوها عطيوني رايكم. واخا انا ديما كناخذ Evidence، ولكن الا كانت ريحتها زوينة الواحد يبدل مرة مرة. هذه خلاص ديال Bois de Sauge، انا مجرباها زوينة، كنت نصحتكم واحد المرة كاع انكم تاخذوها، صراحة كتبقى زعما هذا. غير هي هذه راه ب50 ديال 50 مليلتر تخلي بهذا الثمن ديال 219، يعني الكبيرة ديال 100 مليلتر bien sûr غادي تكون اكثر. المهم بلا ما نطول عليكم الفيديو البنات، الى فيديو اخر، خليت لكم الراحة.